السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتنا واصحابنا عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. طبعا يا جماعة احنا النهاردة هنعمل تحدي، رايحين نعمل تحدي انا وام يوسف. يا ربنا يستر بقى. طيب تحدي ايه؟ تحدي ايه يا جماعة؟ تحدي ايه يا ام يوسف؟ تحدي ايه يا ابو يوسف؟ تحدي ايه يا جدعان؟ نسيبهم يتوقعوا الاول يتوقعوا ايه؟ بعد ما نقول الموضوع بتاعتنا. يتوقعوا بقى يا جماعة احنا نعمل تحدي ايه؟ واحنا طالعين متحمسين كده ومزاجنا حلو ومبسوطين، وانا اكتر. انا مبسوط اكتر بصراحة مش منك. متفائلة. ليه؟ مش متفائلة يا ابو يوسف. ليه؟ كده مش خايفة. ليه؟ خايفة من ايه؟ خايفة من التحدي ده. ليه؟ يا ام يوسف ما انت متعودة على كده، متعودة ان انا اي تحدي بعلم عليكي فيه. ما بلاش بقى. بس ربنا يستر من التحدي ده، بصراحة انا كمان مقلق مش عارف ليه. طيب قبل ما نبدأ ونعرفكم ايه هو التحدي وعبارة عن ايه وهنعمل ايه وايه اللي هيحصل، ما تنسوش تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم وتعملوا صلى الله عليه وسلم وتعملوا اعجاب للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا ما نقول لهم احنا رايحين نعمل تحدي ايه؟ تحدي الصوت. تحدي الصوت يا جماعة الخطير ما بيني انا وام يوسف. ام يوسف بتقول لي ايه؟ يا ابو يوسف انا صوت احسن منك. يا بنتي اهدى الله يكرمك. انت ليك جمهورك وانا ليا جمهور. يا بنتي اهدى الله يكرمك. تقول لي لا برضه انا صوت احسن منك. قلت لها مين اللي بيقول لك كده ان صوتك احسن مني؟ هي بتقول لها اللي بقول لك كده. قلت لها طيب وانا صوت احسن مني؟ وهي تقول لي انا صوت احسن مني. يعني روشانه يا جماعه بمعنى الكلمه كده، اللي هو ايه، عماله بتقرا وعماله بتعمل ماشي وبتقول انا صوت احسن مني. قلت لها تمام هكسب. ايه رايك يا ام يوسف نعمل فيديو وانا وانت نقرا فيه مع بعض؟ تمام. والناس اللي رأي الناس. اظن ده حاجه ما تزعلش يا ام يوسف. لا تزعل لو حد قال ابو يوسف. تزعل ليه؟ ده حاجه ما تزعلش يا ام يوسف طبعا. والله يا جماعه طبعا. بصوا عارفين يا جماعه والله العظيم بجد اني مانيش هزعل قسما بالله شهاده حق. انا مش هزعل لو قلت ام يوسف صوت احسن مني. بصوا يا جماعه عامه وانتي احلفي. والله العظيم كلام بجد اللي هيقول ابو يوسف انا مش هزعل، انا طبعا عايزاه احسن مني، بس كلام بجد يعني. بصوا طبعا كل واحد له جمهوره برضه. انا ليا جمهوري وابو يوسف مش بالجمهور الكلام دوت. بصوا واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل. فانت تحكموا بالعدل. والله العظيم لو ما في واحد ولا واحد قال صوت ابو يوسف حلو عادي. يا جماعه ام يوسف ايه كل يوم تقول لي انا صوت احسن منك وعماله بتقرا وبتنشد ومش عارف ايه وانا صوت احسن منك. الناس هتقول يا بنتي ايه دي يا بنتي انا احسن من ده. انا كروان يا بنتي. ده انا كروان. ده انا كروان. وهي تقول لي لا انا احسن برضه. والله لو قلت انا احسن منك يا ابو يوسف. والله يا جماعه انا اتمنى ابو يوسف يبقى احسن مني. وانا اتمنى ان انت تبقى احسن مني برضه. والله اتمنى ان هو يبقى احسن مني. طيب مش عايزين نتكلم كتير. ويلا بينا نخش في التقيل. يلا بينا. يلا بينا. طيب بقى يا جماعه احنا هنقرا من سوره قاف. تمام. انا بقى ام يوسف هتنزل لك المره دي وابدا انت الاول برضه. والناس تحكم بقى. طب ده انت الاول. لا ما تكسفنيش. لا يلا ابدا انت الاول. يلا اتفضلي يا ام يوسف. يا رب. احكموا يا جماعه بعدل ربنا. احكموا بالعدل كده. انا مش هزعل ولا هي هتزعل والله، بس قولوا الصراحه من صوته احسن. يلا يا ام يوسف ابداي. ابدا على طول. يلا يلا بسم الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش عارفه اضحك ليه. يلا بس ابداي. يلا قولي. خلاص يلا توكل على الله. المايك معاك. طيب يلا بقى بسم الله. انا مش هوصل الكاميرا عشان ما اضحكش. عادي. لا اله الا الله. يلا انت بتقرا قران يعني. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. الله. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. بس كده لحد هنا. ماشي. الله ينور عليك يا ام يوسف ما شاء الله بجد. تسلم لي يا رب. طيب انا بقى يا جماعه طبعا يعني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان
الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. صدق الله العظيم. الله بجد الله. انا خلاص انا مش قايله حاجه. والله بقى ايه الناس الرد خلاص. هو الرد خلاص وصل. الناس بقى اللي تحكم بقى مين صوته احسن. تمام. انا قرات اهوت وام يوسف قرات. طبعا يا جماعه احنا يعني الحمد لله احنا اصواتنا حلوه، فاحنا بنحب اللي احنا نستغل اصواتنا ديت في القران وفي طبعا. الانشاد. طبعا. تمام. يعني عشان بس ما حدش يقول انتوا ما بتغنوش ليه، ما بتعملوا، كنتوا عملتوا التحدي ده على لا، مفيش احسن من القران طبعا. احنا بنحب نستغل الحاجه الحلوه اللي فينا في الخير، مش في حاجه مش كويسه. فاحنا لما لقينا يعني احنا انا وام يوسف بنقرا على طول في البيت. تمام. فاحنا لما لقينا كده يعني بنعمل تحدي بنعمل تحدي انا وهي في البيت كده مع بعض، قلنا نطلع نشارك التحدي ده معاكم ونشوف بقى مين صوته احسن. بس يا جماعه واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل. بصراحه والله من غير زعل. انا مش هزعل والله، ما هزعل، لان انا اتمنى لو يكون احسن مني وهو يتمنى يكون احسن مني. بس فانتوا يا جماعه يعني قولوا صوت مين احسن بدون اي مجامله. وانا قلت على قد ما اقدر والله يا جماعه ده صوتي. وانا برضه يا جماعه، بس انا تعبان على فكره. الف سلامه يعني اسالوا ام يوسف، انا تعبان والله. الف سلامه. اللي هو ايه الدور البرد ده مخلص عليا بصراحه. تمام. فاحنا قلنا نطلع نشارك التحدي ده معاكم ويا رب يعجبكم يا رب. طبعا والله العظيم يا ابو يوسف عايزه اقول لك انت صوتك راحه نفسيه وانت صوتك جوهره بجد يعني ما شاء الله عليك حبيب قلبي. طيب وطبعا ده كان الفيديو بتاع النهارده. ايوه. وما تنسوش بقى في نهايه الفيديو تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وتقولوا لنا رايكم بصراحه. ايوه والله. مين صوته احسن، واحنا هنقرا التعليقات كلها. وطبعا ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بقى نقول لهم ايه؟ سلام.